آه، أبدأ بقصة شذا الخطيب. أصوات مؤلمة، حقا إنها أصوات مؤلمة. هذه قصتها ذكرتني بفلسفة المسرح عند أرسطو بأن الحزن يطهر النفس، ولكنني لا أريد أن أدخل في هذه الفلسفة الآن. استهلال القصة عند شذا الخطيب يجسد صراعا نفسيا حادا مبؤرا يجمع بين الخيبة والانكسار وجلد الذات، وتبدو فيه الشخصية بقايا إنسان. ويثير هذا الاستهلال في ذهن القارئ غير السؤال عن سبب أو أسباب هذا المشهد الإنساني المأساوي، وخاصة أن الساردة تعمدت تأخير الحدث المركزي. ويعد هذا التأخير أو التقديم من تقنيات بناء القصة القصيرة التي تندرج في تقديم النتيجة على السبب، التي تعد أكثر إثارة وتشويقا في تلقي القصة. ويطرح هذا الصراع النفسي في الاستهلال قضية اجتماعية نفسية، وهي أن ديمومة الحزن تفضي إلى إدمان، فيفقد الإنسان في هذه الحالة الشعور المتجدد في الحزن، وكأن الجرح فوق الجراح مزاح، كما يتبدى في قول الساردة: وكأن ما يسمعه أمر بدهي عليه تقبله، لم يتجرأ على البوح بما يدور في خاطره. ثم يتحول الحدث إلى مشهد متخيل من الشخصية نفسها، إذ يبقى الفضاء الزمني ثابتا ويتغير الفضاء المكاني. وهنا تتحقق ثنائية الثبات والتغير في الفضاءين المكاني والزماني، إذ ينتقل المسرح من الحدث إلى الصالة. من الحدث ينتقل من الصالة التي كان يجلس عليها وينفث سيجارته إلى غرفة النوم. وهذا انتقال بوساطة الخيال في أجواء نفسية متوترة محتقنة. في القصة أيضا تتجلى ثنائية السكون والحركة. سكون الشخصية القابعة في الصالة تنفث دخان السجاير وتزفر نزيف حدث لم تفصح عنه الساردة بعد، وحركة بطيئة ترسم آفاق الفراق والرحيل الصادرة من غرفة النوم، حيث أصوات الأدراج تفتح وتغلق، صوت حقيبة تفتح وتغلق، أصوات تزيد صوت النحيب الداخلي لذلك الشخص القابع مع دخان سجائره. ثم تتسع دائرة الحركة المتخيلة حينما يسمع صوتا بطيئا يثير الأنوثة ناجما عن صوت الكعبين. هذه الحركات المكثفة المتداخلة المختلطة المتخيلة تضاعف الصراع النفسي الحاد في مستهل القصة. تفصح الساردة عن الحدث المركزي الذي أرجأته، وهو الاختطاف والاغتصاب تحت التهديد لابتزاز زوجها المحامي ليتنازل عن قضية حقوقية، فيزداد تعاطف القارئ مع الشخصية المنكسرة في مستهل القصة. أقول أيضا إن تقديم الغلاف النفسي على المشهد الحدثي يعد بناء قصصيا لافتا، لأن التهيئة النفسية سبقت تفاصيل الحدث الذي يؤسس التعالق النفسي بين النص والمتلقي كما هو مألوف. ولهذا فإن التقديم والإرجاء الذي أشرت إليه يعد كسرا للمألوف في بناء القصة القصيرة. إذا بقي